المدرسة بتاعت ابنك قررت إنها تطلعكوا رحلة للأهرامات، ورحتوا فعلا واتصورتوا هناك واتبسطتوا، وراح ابنك في آخر اليوم سألك كام سؤال كده على الماشي: بابا، هي الأهرامات اتبنت إمتى؟ وإزاي قدروا يجيبوا الحجارة دي كلها وهي أصلا مبنية في صحراء؟ وإزاي قدروا يشيلوا الحجارة دي ويطلعوها فوق قوي كده وما كانش ساعتها في ونش ولا حاجات من دي؟ وطبعا حضرتك تقريبا ما تعرفش حاجة عن الأهرامات غير أساميها، بس عموما ما تقلقش، النهارده هكلمك عن أول هرم فيهم، الهرم الأكبر، هرم خوف. معلش هاخدك من الرحلة بتاعتك شوية ونرجع لسنة 2560 قبل الميلاد. ده تاريخ بناء الهرم الأكبر، هرم خوفو. الملك خوفو ده يبقى تاني ملوك الأسرة الرابعة بعد أبوه الملك سنفرو، وحكم مصر لمدة 46 سنة. قبل الهرم ما يتبني كانوا الفراعنة بيدفنوا أي حد من الأسرة المالكة في مكان كده شبه المصادق، وده كان بداية من القرن السبعة وعشرين قبل الميلاد، لغاية ما جه خوفو وأمر بتكملة شكل المصطبة عشان تكون شكل المثلث اللي هو الهرم اللي احنا بنشوفه، على الرغم من ان العالم ساعتها كله ما كانش عارف شكل المثلث اصلا. الهرم ارتفاعه 146 متر، ولعلمك الهرم فضل اعلى مبنى في العالم لمدة 3800 سنة، لغاية ما اتبنت بعد كده كاتدرائية لينكولن بارتفاع 160 متر سنة 1300 بعد الميلاد. لكن أول إعجاز هندسي معانا النهاردة هو إن الجوانب الأربعة بتوع قاعدة الهرم طول كل واحد فيهم 230 متر، ونسبة الخطأ بين أطوالهم 58 ملي متر بس اللي لوحظ مؤخرا إن كل جانب من جوانب الهرم داخل لجوه شوية، يعني تقدر تقول إن الهرم ده مش رباعي الأضلاع، هو ثماني الأضلاع. والهرم مبني من 2 مليون و300 ألف بلوك حجري، متوسط وزن الواحد فيهم 2 طن. والغريبة إن الهرم مش مبني من نوع واحد بس من الحجر، لا، عندك مثلا غرفة الملك مصنوعة من بلوكات من الجرانيت الأحمر، ووزن الواحدة فيهم ممكن يوصل ل 80 طن. وطبعا هم خلوها تقيلة كده عشان تستحمل ضغط الهرم عليها وما تتهدش، لأن دي اللي فيها تابوت الملك نفسه. أما باقي الحجر اللي اتبنى بيه الهرم هو الحجر الجيري اللي لونه بني اللي انت بتشوفه دلوقتي على الهرم من بره ده. بس أول لغز هيقابلنا هو ازاي بيقدر عامل المحاجر انه يقطع احجار بالقوة والحجم والوزن ده ويخليها باشكال متساوية ومهذبة قوي كده. ال- المصري القديم عمره ما استعمل عضلاته، كان بيستعمل مخه. الحجر زي البني ادم، في حتت قويه وحتت ضعيفه. الراجل بتاع الحجاره ده، اللي بتاع المحاجر، عارف القطع، فيجيب حته فلنت، اللي هي الفلنت، عارف اللي هو ايوه زي الزران، ايوه. ويجي على الحتت الضعيفه من كده ويقوم واخد حز كده فيها، ويقوم حاطط في النص حته خشب. لا ديوريت. اه. ديوريت اقوى من الحديد، ايوه. ويتفسها في الحجر، وبالاجنه بوم بوم. والغريب كمان ان السائل اللي كانوا بيحطوه عشان يسدوا بيه الفراغات بين الاحجار، رغم ان العلماء حللوه واكتشفوا انه مخلوط من مادة زي الجبس والمية، الا انهم لما حاولوا يصنعوه تاني فشلوا انه يكون بنفس القوة بتاعته زمان. بس ما سألتش نفسك سؤال كده: ازاي مبنى عظيم زي ده يبقى شكله من بره كده لونه وحش والاحجار شكلها مش منظم؟ الصراحه كده الصنايعي اللي شطب شغله مش قد كده. احب اقولك قبل ما تظلم الصنايعي ان ده مش شكل الهرم من بره زمان. ايوه، الشكل اللي انت بتشوفه دلوقتي كان عليه طبقه ناعمه جدا من الحجر الجيري الابيض، كان شكلها متساوي كلها بشكل هندسي ثابت، كل واحده بزاويه 52 درجه، وكانوا بيهتموا بتلميعها على طول عشان تعكس نور الشمس والقمر في الصحراء. يعني الهرم كان لونه ابيض مش اصفر. طب هو ايه اللي حصل وخلاه بالشكل ده كده؟ سنه 1303 زلزال ضرب جزيره كريت باليونان، والهزه قوتها توصل لتركيا ومصر، وكانت الهزه قويه جدا لدرجة إنها هدت منارة اسكندرية وأجزاء من الحجر الجيري اللي كان على الطبقة الخارجية للهرم. راح السلطان الناصر حسن بدل ما ياخدها يركبها تاني في الهرم، راح ركبها في جامع السلطان حسن اللي بناه، والشوية اللي فاضلين فضلوا يقعوا حبة ورا التاني لغاية ما جه القرن ال19، والمرة دي اللي أخدهم محمد علي باشا، بس بنى بيهم برضه جامع محمد علي، وسابوا الهرم بالشكل اللي انت بتشوفه دلوقتي، مهما يعدي عليه الزمن بيفضل نفس الشكل. بس في لغز تاني برضه قابل العلماء، لدرجة إنهم قالوا مش ممكن يكون البشر هم اللي بنوا الهرم، وإن أكيد في مخلوقات فضائية هي اللي بنته. اللغز هو إن إزاي الفراعنة قدروا يوصلوا الأحجار دي من مكانها لغاية مكان البنا في الجيزة،
وما كانش فيه ساعتها ولا طيران ولا عربيات ولا مراكب شحن. عندك مثلا الحجر الجيري البني اللي انت بتشوفه دلوقتي، ده جايبينه من على بعد حوالي كيلو متر من جنوب الهرم. والحجر الجيري الابيض ده من طرة، يعني الناحية التانية من النيل. لكن الجرانيت الاحمر ده من اسوان، يعني على بعد اكتر من 800 كيلو. بص يا سيدي، هو فعلا كان لغز لغاية ما الباحثين لقوا بردية تاريخها من 4600 سنة. ودي بردية كتبها رئيس مجموعة من العمال اللي بنوا الهرم، واسمه ميرر، وكان كاتب فيها يومياته. ودي البردية اللي وضحت كل حاجة بالتفصيل وحلت اللغز. ففي واحد كان رئيس عمال اسمه ميرر من 4600 سنه. رئيس العمال ده كان بيبني في الهرم مع العمال، فكان هو رئيس 40 عامل. فانا قلت لهم البرديه دي بتقول لنا ازاي نقلوا الحجاره وازاي يشتغلوا في نقل الحجاره في الهرم. بص يا سيدي، بمنتهى البساطة العمال حفروا مجرى من النيل يوصل لأقرب نقطة للهرم، وعملوا هناك ميناء كبير عشان يقدروا يوصلوا من المجرى ده الحجر من أي مكان في مصر للهرم. وبعد كده عملوا شبكة طرق من الميناء للهرم عشان يسحبوا الحجر فيها على ألواح خشب لغاية الهرم. بس الأول كانوا بيرشوا مية على الأرض عشان تبقى سهلة على العمال إن هم يسحبوها، وكانوا بينقلوا تقريبا في الساعة الواحدة 34 حجر. بس بعد كده قابلهم لغز تالت، هو إزاي تقدر ترفع أحجار بالوزن ده للارتفاع ده كله؟ في علماء قالوا ان العمال عملوا منحدر قدام الهرم وطلعوا عليه الاحجار، وعلماء قالوا لا، ده عملوا شكل حلزوني حوالين الهرم. بس برضه اللغز ده اتحل لما العلماء اكتشفوا مدخل في قاعدة الهرم بيوصل لمنحدر بيعمل شكل حلزوني لحد فوق. بس هنا كان في مشكلة صغيرة، لو فرضنا انك سحبت الحجر لآخر الطريق، ازاي تقدر تلف حجر بالحجم والوزن ده؟ فكان الحل ان العمال يعملوا فتحة في الزاوية يخرجوا منها الحجر، وبعد كده يستخدموا رفعة عشان يرفعوا الحجر للمستوى اللي بعده، وفي نفس الوقت الفتحات دي تبقى للتهوية ودخول النور. وعلى فكرة أنا من البداية هتلاقيني بقول عمال مش عبيد، لأن كان عددهم حوالي من 20 ل 30 ألف عامل، كانوا بيتعاملوا أحسن معاملة، من أول السكن والمرتبات لغاية الأكل والشرب والتأمين الصحي. ده غير إنهم معفيين من الضرايب وبياخدوا أجازة يوم كل 10 أيام. حتى طريقة الدفن بتاعتهم كانت زي طريقة دفن أي شخصية مهمة، بيدفن مع حاجاته وأكله وشربه. لكن لما كشفت مقابر العمال اللي بنوا الهرم وكانوا بياكلوا فسيخ وبياكلوا عيش شمسي، كانوا بيناموا كده في الصيف. العمال اللي بنوا الهرم يا اولاد كانوا بيناموا بالشكل كده في الصيف. وفي النهاية وبعد 20 سنة، يعني سنة 2580، يتم الانتهاء من بناء الهرم اللي اتبنى من حوالي 8000 طن من الجرانيت، 5 مليون و500 ألف طن من الحجر الجيري، و500 ألف طن من السائل اللي كانوا بيسدوا بيه الفراغات بين الأحجار. يعني لو وزننا الهرم كله على بعضه كده هيطلع تقريبا 6 مليون طن. بس طالما الأهرامات دي حاجة جامدة قوي كده وبتجيب سياح وفلوس، ما نعمل هرم. هيكلف كام يعني؟ بص يا سيدي، عندك بليون و100 مليون دولار للحجر، ونقول مثلا معدات ب60 مليون دولار، ونجيب عمال ب40 مليون. يعني يا سيدي هتكلفك كده شاكب راكب بليون و200 مليون دولار، وبنسبة 100% أضمن لك إنها مش هتصمد كل المدة دي زي الأهرامات الأصلية. يبقى على إيه المصاريف؟ ودلوقتي ممكن تدخل تاخد جولة سريعة كده في الهرم من جوه.
أظن دلوقتي بقى عندك معلومات تعرف ترد بيها على ابنك، ولو مش عارف يبقى خلي ابنك يشترك في القناة عشان يشوف الفيديوهات القديمة ويستنى الفيديوهات الجديدة. سلام، أشوفكم الحلقة الجاية.